السلام عليكم، لاباس عليكم بخير؟ كي داير مع الصحيحه. اليوم جبت لكم واحد الوصفه زوينه تجي واعره بزاف، وهي الكونفيتير ديال الحامض والليمون، يعني الليمون والبرتقال. انا هنا عندي 6 الحامضات صغارين، وعندي 3 الليمونات متوسطين. شديتهم غسلتهم مزيان، حيت لهم داك الوسخ كامل، حيت لهم هذاك النبات كيف حيتو تشوفوا. غسلتهم مزيان لحقاش غادي نطيبهم بالقشره ديالتهم. الا بغيتو نتوما الليمون تحيدوا ليه القشره ديالتو، انا خليته تتعجبني داك المروره ديالتو خليتها. غادي نديرهم في الكوكوط، نخليهم واحد عيت بدا الكوكوط تصفر، غادي نحسب لهم 5 دقائق ونطفي عليهم. الا كنتو ديروهم غير في الكميله ديروهم غير نص ساعه صافي، بارك عليهم. من بعد غادي نقطعهم ان شاء الله. من بعد هنا ما طابوا لينا هذيك 5 دقائق في الكوكوط، جبدناهم. انا ما خليتهمش هنا تبردوا، نتوما خليوهم حتى يبردوا. غادي نشدوهم ونقطعهم طريفات وحيدهم من العظمه، ما تخليو حتى شي عظم باش ما يزيدوش يمرروا لكم الكونفيتير ديالكم. غتقطعوهم طريفات وديروهم في الكاس ديال الخلاط الكهربائي باش نطحنوهم. تقطعوهم كاملين وتحيدوا لهم العظمه، الليمون والحامض. وصدقوني تيجي لذيذ وفيه ديك النسمه ديال المروره تتجي بنينه بزاف. الا ما بغيتوش ديروا الليمون ديروا غير الحامض بوحديه، حتى الحامض تيجي زوين. نتوما خليوه حتى يبرد، ما تقطعوش هو سخون. الليمون حتى هو غادي نديروا ليه نفس الطريقه. الا بغيتو تحيدوا ليه القشره حيدوها ليه، انا خليتها. تتعجبني ديك النسمه ديال المرورة تجي لذيذه. حتى هو قطعوه وحيدوا ليه العظيمات الا كانوا فيه العظومه. وتبقاو مستمرين حتى تكملوا الليمون والحامض كاملين. انا هاد الكميه ديال الليمون والحامض اللي درت خرجت ليا 3 القريعات، بالحجم المتوسط وواحد زليفه صغيره. صافي ونديرهم في الخلاط الكهربائي يطحنوا. انا ضفت كاس الاولاني كبير غنطحنهم، وعاد نولي نضيف الكاس الاخر ديال الماء ونضيف عليهم السكر. انا هنا درت 5 الكيسان ديال السكر. ضفت 4 دابا، ومني كنت نطحن ضفت الكاس الاخراني مع الكاس ديال الماء صافي. وما طحنتهمش مزيان، انا خليت فيهم داك شويه ديال الحبيبات باش ما يجينيش مطحون مزيان. خليته باش نبقى نحس بداك النكهه ديال الليمون والحامض صافي. وغادي نديرهم في شي كاميله ولا شي حاجه اللي ما تكونش تلصق. غادي نديروهم فوق النار باش يطيب لينا ان شاء الله. انا هنا دايره على نار متوسطه، وتبقاو تحركوه ما تغفلوش عليه باش ما يلصقش لكم ويعطي ريحه الحراق، يعطي فيه بنه الحراق. انا راني قلت لكم الا ما بغيتوش فيه هاد الطريفات ديال الليمون حيدوا ليه القشره، خليو غير اللب الدخلاني، وتبقاو هكا مستمرين في التحراك باش ما يلصقش لكم من التحت.
صافي وتتبقاو مستمرين في تخلطوه مزيان. ملي تبان ليكم هاد الرغوه حيدوها، حيت الا خليتوها تتخسر الكونفيتير من بعد دغيا تيخسر. فيما تحركوا وتبان لكم كيف بحال هكا حيدوها ما تخليوهاش. وتبقاو مستمرين في التحراك. وتبقاو مستمرين في التحراك حتى توصلوا للكثافه اللي بغيتو نتوما. صافي متى تحسوا به طاب صافي تطفيو عليه. دابا انا هنا راه عقاد ليا، صافي غادي نطفي عليه البوطه. الا شفتوه عقاد لكم بزاف، من يبرد وشفتوه عقاد لكم بزاف، زيدوه شويه ديال الماء وديروه فوق البوطه يغلى صافي وخليه غادي يرجع عادي، ما يبقاش عقد بزاف. انا هنا مني حيدته من فوق النار غادي نديروه في واحد القريعات وهو سخون. وهذوك القريعات انا غاسلهم مزيان وقلبهم على الفم ديالهم حتى تنشفوا مزيان على واحد المنديل. من بعد غادي نعمرهم هما سخانين ونسد عليهم ونقلبهم، حيت هذا بغيت نحتفظ به. داكشي علاش درت ليه هاد الطريقه هكا. صافي غادي نسد عليه هو سخون، نسد عليه مزيان باش ما يدخليش الهواء وغادي نقلبه. انا عطاني كميه كثيره، درت هاد 2 قريعات خبيتهم وداكشي الاخر غادي نخليه نبقاو ناكلو منه. وتيجي لذيذ بديك النسمه ديال المرورة، تيجي لذيذ بزاف، وتيجي مع الليمون والحامض تيعطيو بنا بجوجهم زوينين. تنتمنى يعجبكم وينال الرضا ديالكم. هذه هي الكثافه ديالو، تيجي عاقد ماشي بزاف، تيجي زوين وخرج لي هاد الكميه كثيره تبارك الله. وتنتمنى الوصفه الاعجاب ديالكم، والى فيديو قادم ان شاء الله. وما تنسوش تابوناو ولي جيم البنات.